السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في القناة ديالي. اليوم جبت لكم واحد الروتين يعني خفيف ظريف، بغيت نشارك معكم التقديه، ماشي غنشارك معاكم ولا بغي غنبان عليكم ولا سميتو، غير بغيت نشارك معاكم يعني شلا غلاء بزاف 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 ما كتصور. هاد شوية اللي جبت 4500 ريال، الله يلطف بينا. وهاد الشهر الكريم الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وبالرزق ان شاء الله، حيت هاد الشيء بزاف بزاف بزاف. نبدا لكم هنايا، خديت الزعتر، خديت الحامض، الحامض داير درهم حامضه. كنهضر لكم انا هنايا حدايا في المدينة، هنايا كلشي غالي. اما الا بغيت نمشي لواحد السويقه خصني نمشي في العشيه، شوية شوية رخيصه، ماشي بزاف. ولكن هنايا الخص ما عقلتش هذه مع الخضره، ما عقلتش، ما عرفتش شحال. خليت فلفله حارة هنا حيت تقديت الصباح. الباربه دايرة 5 دراهم الكيلو، اللوبيا 400 الكيلو، هادي رابعه جبتها ب5 دراهم. كيلو ديال الخيزو ب120، بطاطا ب160. بزاف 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 هادشي اللي ولاو مغلين بزاف. بالنسبة للطون كنا كنجيبوه مع المول 5 دراهم، كنجيبوه ب5 دراهم، ولا دابا ب8 دراهم. بزاف، فاش غادي يزيدوا؟ خصهم يزيدوا درهم 2 دراهم صافي. دزت جبت معايا الحوت، جبت 3 هنا، غادي نطيب جوج وغادي نخلي وحده ان شاء الله غادي نشاركها معكم، غادي نديرها في الفران وغادي غندير بها بسيطلات صغار. انا جبت واحد الرابعة ديال الكروفيت باش نديرها مع ديك الحشوه اللي كنعمر بها. لا اله الا الله، والله العظيم الا هادشي ولا بزاف بزاف بزاف، ولا غالي. هذاك شوية ديال الروز glacé باش ندير به شلاضه 5 دراهم. الله يلطف بينا وصافي، هادشي غالي غالي بزاف. يعني هذاك شوية ديال التقديه راه ب 4500 ريال، ما فيه حتى شي حاجة. راه الحوت راه ماشي غالي، راه 600 الكيلو. جبت هنايا 2 كيلو والله ما عقلت، 2 كيلو شي حاجة صافي. هنا عمرتهم، راني فايت دايرة لكم فيديو مشاركة معاكم، ليحه لكم فيديو في القناة الطريقة ديالها صافي. هنا درت اللوبيا وبطاطا يتسلقوا، ودزت لقيت عندي البسباس، كيعجبني بسباس كيجي واعر، قطعته تا هو هكا شرائح هكا طوال على حسب شلاضه كبيرة. وهنا الزعتر راني غسلته مزيان باش ملي غادي يبس غادي نحرتو من هذاك العواد ديالو، حيت ما بقاش عندي الزعتر كاع. وقبل ما ندير لكم vocal لهذا الفيديو راه خرجت لجامع الفنا ولقيتو جديد ديال هذا العام، خديت 5 دراهم. وهذوك الربيطات وبارك عليا، الله يجعل البركة. غادي ندير معكم واحد سمحوا لي باقا مخنوقه. غادي ندير معكم واحد المايونيز واعر، مايونيز وحق الله العظيم الا تاكلوه هكاك بحال الفرماج. كندير جوج فرماجات وكاس ديال الحليب، تقدروا ديروا فرماجه وكاس ديال الحليب، تقدروا ديروا فرماجه ونص كاس ديال الحليب على حسب. غادي ندير الملحة وغادي نبدا نطرف فيه، وغادي نبقى نزيد الزيت عادي بحال الشكل مايونيز العادي حتى الاخر. غادي نزيد شوية البزار وغادي نزيد الخل. جا المايونيز واعر وكيعطي واحد الكمية اللي وفيرة يعني رائعة. كيجي زوين، جربوه. والناس اللي كانوه عندي والله العظيم اللي بقى كياكلوا فيه هكاك غير هكاك، يعني كيجي بحال الفرماج، كيجي زوين بزاف وكيجي بنين. وبالنسبة للناس اللي ما كيبغوش البيض، اللي ما كياكلوش البيض، راه ما فيش البيض هذا صافي. غادي نبقى نزيد الزيت. شاركت معكم هذاك الشيء، خرجت قديت جيت درت قديت هذيك التقديه، قديت الحوت، غسلت لي ميعنات صافي. نشارك معكم هذا الشيء اللي غادي نديرو صافي. ماشي واحد كل نهار ورزقو، ماشي ديما كنتقداو ولا ديما كنديرو الحوت هكا ولا. يعني كل نهار رزقو. كاين شي نهار كديري غير العدس، كل مرة وشنو كديري، يعني ماشي ديما هكا حوت ولا ديما شلاضه كبيرة، ولا على حساب، والرزق من عند الله. والله العظيم باقا بالجلابه ديالي والكشميره ديالي سخونة، بقيت لابساها وكنشقى حتى كملت. صافي غنزيد شوية البزار وغادي ندير شوية ديال الخل. خل تقدروا ديروه عادي، انا عندي هذا ديال الحامض درتو. صافي غادي نزيد نطرب، وداك الخل كيزيد يعقدو شوية، كيولي عاقد، كيجي زوين. جربوه والله العظيم غادي يولي يعجبكم، وكيخرج واحد الكمية زوينة. ها نتوما كيولي عاقد زوين. نوريكم القوام ديالو كيجي رائع. باقي غادي نديرو في الثلاجة، غادي يزيد يعقد مزيان. صافي هنا كملت وقديت داكشي ديال الشلاضه وجدتو. غادي ندوز باش نرش داك ال produit على البوطه باش غادي نحكها ننظف وداكشي. مع دابا الطاوه في الفران، يعني هنا والشلاضه كملتها، يعني كملت الكوزينة حتى غادي نحط الغدا، حتى تكون كوزينه مجموعة، وغادي البوطه ما بقى ما نطيب فيها. صافي غادي نغسلها. هنايا كنصوت على كلشي. عرفتي هاد السلوكه هادو ديال الشبكات ديال البوطه، راه هادوك كيطلقوا واحد الوسخ، راه اش غنقول لكم، عرفتي راه كحل. يعني ديما تبقاو ترشوا حتى هما عليهم، وكدوزوا عليهم غير زويف، بديتو تحكوهم بجيكسه على حسب. صافي غادي نحكها ان شاء الله باش يبقى ليا هادشي نقي. بقاو ليا غير المواعين ديال الغدا غادي نحيدهم. الطاوه راه في الفران، وهداك الشيء ديال الشلاضه راني وجدته وحطيته كامل، راه فوق الطابله salle à manger باش نمسح البوطه ونمسح ال potager. صافي وغادي نبدا غادي نصايب شلاضه ان شاء الله نوريها لكم. شلاضه ديما انا مشاركة معكم، وشلاضه راه اي واحد كيعرف ليها، اي واحد كيديرها، غير واحد كيبغي يشارك مع الواحد هادشي اللي يدير. بحال كاين اللي كيستافد من هاد المايونيز هكا، يعني كل واحد وشنو. كاين اللي كيستافد من شلاضه كيفاش الشكل ديالها غادي ديري ليها، كل واحد وشنو. راه حتى واحد الحمد لله كلشي ولا كيعرف يطيب، كلشي كيعرف يشقى، كلشي. صافي غادي نعاود هنا بتيلو جافيل باش ما يبقاش هداك الهدام هكاك مدسمه وداكشي. صافي غادي نمسحها. والله العظيم بحال هاد الروتينات هكا راه يعني كيديروا حماس في الناس، يعني كتخملي، يعني كديري حماس في الناس كينوضوا يخملوا بزاف بزاف والله العظيم. الله يعطينا صحيحتنا، والله يدخل علينا هذا الشهر الكريم بالصحة والسلامة وبصحيحتنا إن شاء الله، وبالرزق لجميع المسلمين يا ربي. الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة يا ربي. والواحد داكشي اللي قسم الله غادي يطيبو، داكشي اللي قسم الله غادي يديرو، وكل نهار رزقو، وكل نهار الله اشنو كيكتب لك، اشنو تاكل. تقدري يكتب لك الله ديري شي حاجة وتقدري ما تاكليهاش. والحمد لله الله يعطينا صحيحتنا، ولا لا يورينا شي حاجة اللي خايبة ان شاء الله في هذا الشهر الكريم يا ربي. بالنسبة انا لتحضيرات رمضان، انا ما بقيتش كندير المعدنوس، الكرافس، بقيتش كنديرهم. مطيشه اللي غادي نشارك معاكم نديرها راه باقا غالية. الليمون راني درتو قبل، شاركتو معاكم درتو قبل كنديرو. الحامض باقي ما خديتوش باش نعصرو، حيت باش داكشي يكون موجود توصلي وديريه وداكشي. هادشي علاش هنا كلشي قاد ديال شلاضه. قطعت عليه معدنوس، خيزو مبقيتش كنسلقو البنات، حيت خيزو مسلوق ما كيعجبنيش، وما كي اصلا ما كياكلوش. انا اصلا كاع الخضرة كياكلو غير الروز. وليت كنحكو هكا وكندير فيه شوية ديال الخل وكندير فيه شوية ديال المايونيز. هادو كنوريكم هاد الوراق البنات ديال الباربه، راهم رائعين والله العظيم، كلهم فيهم واحد الفيتامينات زوينين وصحيين. هكا الباربه اللي كتكون صغيرة كيكون فيها داك الورق الصغير وطري. حيدتهم وغسلتهم مزيان، وكديريهم فوق شلاضه، منهم المنظر ومنهم كتاكليهم. صافي هذاك الروز درت فيه غير المايونيز ودرت فيه الطون، هادشي اللي درت فيه. درت فيه شوية ديال الكاشير محكوك، وهنا هاد المايس درتو غير من الجناب، ما درتوش كاع غنديرو من الفوق. وغادي ندير داك الكاشير اللي بقى ليا، وان شاء الله ندوزو باش نخرجوا الطاوه ديال الحوتات ديالنا من الفران. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد النهار ديالي اللي دوزت معاكم، وما تبخلوش عليا ب les likes، الله يجازيكم بخير. كيتفرجوا الناس ولكن les likes ما كديروهمش، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. يعني les likes هما اللي كيطلعوا شوية الفيديو، الله يجازيكم بخير والله يحفظكم. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال الشلاضه ديالي، يعني الحوت شلاضه. والله العظيم ما كلناش الخبز فهاد، ما كليناش الخبز يعني في هاد الطاوه، يعني كنا في هاد الشلاضه مزيان، والحوت بقينا كناكلوه غير كملنا بالفرشيطات في الشلاضه، بقينا كناكلو بهم الحوت. كنا داك ال vermicelle حتى هي راه كتكون كتجي رائعة وكتجي زوينة. درت معكم الطريقة، جربوها وردوا عليا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هادشي ويعجبكم هادشي اللي حضرت معاكم، وكنقول لكم مع السلامة. هذا هو اخر في الفيديو كملناه، وكنتمنى ان شاء الله تفرجوا فيه كامل، وملي توصلوا هنا ما تنساوش ال like وشي commentaire زوين. الله يجازيكم بخير والله يحفظكم. راكم عارفين التصوير و المونتاج، يعني راه اش غنقول لكم، ودخلوا الاشهار، خصنا نديروا العنوان، خصنا نديروا التصويره المصغرة، يعني راه كاين العذاب في هذا التصوير ومورا التصوير ومورا الكواليس عفوا. راه اش غنقول لكم، راه كيكون واحد الروينه ما نقولش لكم. كنتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع القناة ديالي، الله يجازيكم بخير، وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كاع الجديد. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.